السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الكرام. ها الطليان إيرانية، مخلوط طليان وفطايم غنم إيرانية، هذه كلها من سوق مواشي أربيل. وصلت على الكيلو وزن حي 7400 وزن حي الكيلو، ويريدها ب7750، يريدها ب7:45. ها غنم إيرانية طليان وفطايم مخبوطات. ها سوق مواشي أربيل، مثل ما تشوفون ها اشكال يعني كلها يريدها وزن غنم وفطايم وطليان، كلها يريدها ب7750. وصلت 7400 وما باعها. شوف ها مثل ما تشوف هذه كلها ايرانية، خلط يعني غنم وفطايم وطليان، كلها يبيعها وزن حي. شوف ما شاء الله ها كلها يعني وصلت مثل ما قلنا لكم 7400 دينار عراقي على الكيلو، ما باعها، يريدها 7750.